نحكيها لكم اليوم، اغرب قصة وقعت لي في حياتي، واسمعوها باش ما تظلموش جيرانكم. كان واحد الانسان يسكن على اليمين في عمارة، وعنده جار يسكن على اليسار. جا لي جارو تاع اليسار، جاب لي شكاره دراهم فيها وقيله 12 مليون. قال لي: يا شيخ، ماذا بك اديها لجاري واعطيها له بلا ما يفيق بلي انا اللي عطيتها له، اعطي له صدقه بلا ما يفيق. قلت له: علاه ما تعطيهالوش انت؟ قال لي: يا ودي، ماذا بيا يقعد رافد راسه، ولادو صحاب ولادي، باش ما يقولوا لهمش باللي انا نعطوا لكم وانا نصدقوا لكم ويبداو يهضروا فيهم. قال لي: هاك اعطيها له انت، روح لي قولوا عاون روحك، ما حد ما قال حد، وانا نقعد مستور. ورجل تصدق بيمينه فاخفاها حتى لا تعلم شماله ما انفقت يمينه. اما لا رحت انا والسيد وكل علي ربي، قال لي: نوكل عليك ربي لو كان تقول له شكون. رحت انا لهذاك السيد، دقدقت له، اعطيت له هذاك المبلغ كبير، قلت له: هاك عاون روحك. قال لي: الله يكثر خيرك وبارك الله فيك وكذا وكذا وكذا. ومن بعد وراني الدار تاع جارو، قال لي: شوف هذا، قال لي: هذا ملياردير وربي فاتح عليه، عمره ما جت في راسه يعاونني، نوكل عليه ربي. وبدا يدعي عليه. انا حصلت، السيد قال لي: نوكل عليك ربي ولو كان تقول له بلي انا، وعطيت له كلمة تاع الصح باللي مستحيل نتجبدو. والراجل هذا قال لي: شو هذا جاري، هذا عنده ملياردير، عمره ما فكر يعاونني. قلت له: لعله راه يصدق في جهة واحدة اخرى. قال لي: كيف يصدق للناس وينسى جاره؟ ماشي ربي وصي على الجار، ماشي جبريل وصى على الجار، ماشي النبي وصى على الجار. يعني حصلني، كيف ندير؟ نسكت هاو يبغض جاره، نقول له الحقيقة الاخر انا خذيت عليه المواثيق والعهود. هذه قصة راني نحكيها لكم باش انسان ما يظلمش، ما يقولش فلان ما يصدقش. شحال من خطره يقول لك: راك شو هذاك وليد حومه، عمرنا ما شفناه يصدق. انعم، لازم ما تشوفوش يصدق، لان الصدقة لازم يمدها سرا، ما تسمعوش بها. لو كان تبداو تسمعوا به يصدق راهو معناتها رياء وسمعه. ولذلك الله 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 في الجيران، شدوا لسانكم في جيرانكم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، آمين، والحمد لله رب العالمين.